خوتي هنا كي ماركا محرز الثاني، شوفوا كيف راح، ومن بعد مرق بلي حنطيح مع اسبانيا. شوفوا التصويره الفوقانيه. ومن بعد هنا جا ليه ماندي وجا ليه شايبي، قال له علاه ماركي الثالث يا خو، نطيحوا مع اسبانيا، حبيت تباصينا يا خو. زيدوا هادي خوتي، كي ماركا محرز الثالث، هايلي هايلي. شوفوا رامي بن سبعيني ليكي، شو رامي بن سبعيني وشيد في راسه. شوفوا هاد اللقطة خوتي، شوفوا شايبي كان يهضر مع محرز، ما نعرف واش قالوا، من بعد ليك محرز la manière تاع وجهه تبدلوا كاع. واش درت يا خو؟ l'équipe لهنا وصرا ضربوا كي غلط محرز في السيناريو. شوفوا ماستي لو يضحك يا محرز يا خو، خرجت لنا كي هي خوتي. احنا ما نتمنوش، والله ما نتمنوا يا خو. لا محرز واش دار؟ l'équipe سمعوا مليحة في الدراجي، سمعوا مليحه، ما كاش حابنا نزيدوا ال troisième. كرة أخرى في العمق، إلى رياض، الخديعة وقعت. محرز بعثنا اسبانيا وعاود رجعنا. اذا وشهد شاهد من اهلها. باش نزيدكم الخوت اليقين هو بهذا الفيديو هذا اللي كيأكد على ان الطاقم ديال المنتخب النمساوي والمنتخب الجزائري كانوا متفقين بيناتهم على النتيجة اللي غتخرج بها المباراه. باش دير هذا ال plan هذا راه خصك تكون سميتك الجنازير اولا الخنزير. ترى ما plan ما والو. باش فين هي المتعه؟ فين هي؟ مدورين كره واحد لواحد، شوية مدورين كره جوج لجوج، صافي الجماهير عاقت خوات ال terrain. في الشوط الثاني بدا كلشي كيخوي ال terrain. فين هي المتعة كره القدم؟ بغيت نعرف انا هاد الفيفا اللي متواطئه مع هاد الشيء، هاد الفيفا الا بغينا نحسبوها فين غنحسبوها؟ واش عاد هي نحسبوها هي في منظمة اليونسكو ديال حقوق الانسان؟ ما عندهاش هي شي منظمة ولا شي حاجة اللي ممكن تلتجئ ليها الفرق ولا الدول باش تحاسب هاد الفيفا براسها. هما كيديروا ما بغاو. وشتي ملي داروا هاد ال plan ديال 48 منتخب صافي قتلوا المتعة في كره القدم. انتم شفتوا الدور الاول قال لي مورينيو انا ما تفرجتش حتى في شي ماتش واحد اللي تفرجت فيه هو ديال المغرب والبرازيل، داك هو الماتش اللي كان ممتع. اما من تما لهيه ما كاينش حتى شي ماتش ممتع. صحيح فعلا قال لهم حتى الربع نهائي نصف نهائي ديك الساعة عاد غادي نبدا نتفرج. ملعوب من الجزائر، سيناريو مدروس وملعوب. النمسا تقدموا 1-0، قامت الجزائر عدلت 1-1، النمسا ردت تقدمت 2-1، الجزائر عدلوا 2-2، الجزائر سجلت الثالث، قالت لك لا. بالوقت ما بعد ضائع راحوا النمسا سجلوا الثالث، صارت 3-3. هون الجزائر راحت وين؟ مع جماعة الأرجنتين على اليسار، فالجزائر راح تلعب مع سويسرا، فأجوا على الخط السهل يعني شوي، وجماعة النمسا راحوا على اليمين ضد اسبانيا، والمعركة اللي بدها تصير غاد. بس المشكلة مش هون، المشكلة بجماعة حمدون اللي هم جماعة رونالدو. طيب يعني انت بتقول انه الفيفا سهلت الطريق للأرجنتين وميسي، طيب انت اليوم لعبت ضد كولومبيا، لو فزت على كولومبيا كان اجيت مع جماعة ميسي على اليسار. بس ما هو مش انتوا دائما بتقولوا ميسي بيجيب الكوبا لانه منتخبات امريكا الجنوبية سهلة؟ طب هيك ما عرفتش تعدي كولومبيا، كولومبيا ما عرفت تعديهم، لو عدوا لكولومبيا اخواتك صاروا على اليسار، قاموا عادلوا كولومبيا وتصفطوا على اليمين مع مجموعة هاي المعفرة. على كل حال مبروك منتخبنا الجزائري، وان شاء الله بنشوفكم من افضل لافضل. حسنوا حالكم ان شاء الله، بدنا نشوفكم بادوار متقدمة. الوضع عندكم ها شوي يعني بده تحسين. السلام عليكم. ودخلنا عليكم بالله دابا، واش عمرك شتي شي جمهور كيفرح حيت تمارك على المنتخب اللي كيشجع الهدف كما وقع مع هاد مسخط الوالدين ديال الجنازير؟ كارثة كحلة. عمري شفت انا هاد ال plan هذا شفتو دابا. اسبانيا، لا نفرح نفرح. واي، ما نلعبوش مع اسبانيا، ما نلعبوش مع اسبانيا، واي، ما نلعبوش مع اسبانيا. بركة والنمسا، l'Algérie كاع فرحانه. بركة والنمسا، l'Algérie كاع فرحانه. عبالي بقينا حنا. حتى هاد الناس بغاو يدوزو باي طريقه. الا قالوا لهم ما تلعبوش هاد الماتش راه غندوزوكم، راه يقدروا يديروها. يعني هاد الماتش هذا بحال ما لعبوش هما، بحال قالوا لهم اجيو نتوما بجوج ادوزو هاد الدور الاقصائي، ها هو دوزو ليه. فين هي الكره؟ واش من الرياضة؟ بقات لا رياضة لا والو. يعني هاد الناس هادو كتسمى كيديروا شي حاجة اللي غير اخلاقية بتاتا، لا تبت للرياضة باي صله. ولو كانت الفيفا حاضره بصح راه خص، ولكن كاين هناك تواطؤ باين، كاين تواطؤ، لان الغرض من هذا الشيء هما يقصيو المنتخب الايراني. حكم بالو كرحم الشوابين، باقي دقيقة ونص. تحمسوا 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 تحمسوا. وياي، نفرح ولا ما نفرحش؟ نفرح ولا ما نفرحش؟ نفرح ولا ما نفرحش؟ جماعة اسبانيا راك شكونا بصح ربحنا النمسا. ياي، شوف شوف، ماركا ورو زفر، ماركا ورو زفر. شوف قاعد توتر ولا ماركي انا ماركي. ما زالت كرة القدم صافي. شتي مع 48 منتخب اللي داروا صافي هادي الاخر. شحال من واحد ما يبقاش متبع كرة القدم، ما يمشي يختار شي رياضة واحدة أخرى، تينيس ولا عطا الله الرياضات. بنادم دابا ولا كيتفرج في FC، بدل الرياضة كاع. هادي التبهديلة، عمرنا شفنا هادشي في كرة القدم حتى داروا 48 منتخب. قال لك انفانتينو انا كنحضر لاي مباراة. اش كتحضر؟ الله يهديك. البارح الجمهور ولا كينسحب من الدقيقة 60، الجمهور كلشي انسحب، حيت المرة الاخرين كيشدوا الكرة كيبقاو يدوروها، ملي كيعياو الدوران ديال الكرة كيعطيوها للاخرين، الاخرين عاوتاني كيشدوها كيبقاو يدوروها. صافي واش هادي دابا؟ هادي مباراة باينة متفقين على التعادل. خوتي هذا الفيلم كيسموه شاول، هذه الفضيحة شاول، هذا التاهل شاول، هذه المباراة. انا ما فهمت، ما عرفت نفرح، ما عرفت نزعف، ما عرفت نكريتيكي، ما عرفت ننتقد. هي كاع على بالنا بلي مخدومة، وكاع اللي يعرف بولا شاف بلي partie مخدومة، à part النسوان، à part الاطفال، à part اللي ما تفرجش partie غادي يقول 3-3 تاهلنا. واو، هي باينة بلي مخدومة. اللي يشوف يعرف. من دقيقة 60 ماندي ب 70 ب 70 ماندي pourcentage 700. اول مرة نلعبوا 7000 passes لعبناها اليوم. ça y est 2-2، رانا في زوج متاهلين. حنا نلعبوا la Suisse وما يلعبوا اسبانيا. ça y est في 94 محرز يقيس لهم بيت، خرجهم كاع من coupe du monde، درنا لهم تاع خيخون، ايا خرج عليهم coupe du monde. ça y est وحنا نلعبوا contre اسبانيا اللي كنا نحوسوا ايفيتوها كي كنا ندوروا، رحنا حنا لعبنا لها بالبيت تاع محرز. partie كملت 94 95 عطيناهم بيت، مانيش عارف شكون خلاهم يماركو بيت. ما تقوليش ماشي بيت مخدوم، ما تقوليش ماشي مخدومة partie. اللي يعرف بولا على باله من دقيقة 60 وحنا قاعدين بولا، هذا لعب بالهذا، هذا لعب بالهذا، هما قاردينها تحت ما يضغطوا، حنا ما نطلعوا. بيتكوفيتش ما مدخلش les attaquants، مخرج مدخل les défenseurs، défenseurs هما اللي يلعبوا. دقيقة التالية نعطوهم بيت. هي c'est vrai ما عرفتش نفرح، parce que علاه كون انا نفرح كي نتلاقى مع la Suisse ماشي مع اسبانيا، بصح نفرح ثاني كي خرج النمسا. وهذه كيفاش دروك نزعف parce que خلينا النمسا تكاليزي، ولا نزعف مين بهذا اللعب ولا شاه؟ ما فهمت والو، والله ما فهمت. هادشي اللي داروه الجزائر عنده معنى واحد، هو انهم ما قادينش على النمسا. قالوا اشنو غنديروا؟ اجي نتفاهموا معاهم ندوزو حنايا صافي، منا تخلي ايران تمشي تخرج من المنافسة. هادشي اللي كاين. هما ما قادينش على النمسا وغيقدوا على سويسرا. هاد سويسرا وهذيك المجموعة حتى هي فيها الارجنتين، يعني الارجنتين تبعهم. الشرف الحماق كي داير بحال سويسرا بحال اسبانيا، بحال نفس ال niveau، عندهم niveau متقارب. ومن النمسا ما خافتش من اسبانيا. لا ما بغيناش نغلبوا النمسا باش ما نطيحوش مع اسبانيا، لا خصنا نجيبو تعادل مع النمسا باش تهضر. ما عمرك تسمع المغاربة كيقولوا. شوف في 2022 صافي كندوزو المنتخب وراه طبوا المنتخب الجاي. شنو كاين؟ سالينا مع بلجيكا رانا البرتغال، سالينا مع البرتغال ارا ديك اسبانيا. 2018 امرابط ماشي هذا اللي كيلعب دابا، خوه الكبير، داروا مع السي جواب، قالوا له شنو الراي ديالك في المنتخبات القوية؟ قال لهم اللي جا بسم الله. خرجنا من دور المجموعات ذاك العام، الله يستر. اصلا المنتخب اللي غادي يمشي بعيد في البطولة اي فرقه كما جات بسم الله، هذا هو المبدا ديالو. دابا الارجنتين كتلقاها كتفكر بلي نطيح هناك دابا ليه. هي من الاول كتدخل في المجموعه، يعني بغات المركز الاول في المجموعة اللي جا، بسم الله. هذا هو المبدا اللي خصك تمشي به كما ماشي به وهبي حاليا. اللي كنتمنوا المنتخب ديالنا التوفيق. يلا الاخوان، اللي وصلت لهنا يدير like. تحياتي.